مين اللي نايمة جنبي دي؟ بقالي 3 ساعات تقريبا ممدد على السرير في الضلمة، وفي واحدة حضناني من ظهري. كنت حاسس بأرق فظيع ومش عارف انام، بس ما حبيتش اقوم من مكاني عشان مراتي ما تصحاش. بس المخيف اني سمعت صوت مراتي برا في الصالة بتتكلم في الموبايل. تقريبا كنا في منتصف الليل. امال مين اللي نايمة جنبي وحاسس بجسمها لامس جسمي؟ صدمة مخيفة خلت جسمي كله يتشل مكانه. انا بس حاسس وسامع صوت انفاس ورايا، انفاس واحدة نايمة وحضن ضهري بالكامل. فضلت مكاني مش قادرة انطق ولا اهمس ولا اتكلم. في النهاية لقيت نور الأوضة اتفتح. بصيت بفزع لقيت مراتي داخلة الأوضة. بصيت ورايا ملقتش حد خالص، وان كان ضهري لسه سخن من الجسم اللي كان لامسني. مراتي بصيتلي بقلق وقالت: مالك؟ انت شفت كابوس ولا ايه؟ لا لا لا، مفيش حاجة. قفلت النور ونامت جنبي على السرير. حاولت تقرب مني بس عنفتها عشان تبعد عني. انا في قمة التوتر والقلق، مش فاهم اي حاجة، وان كنت واثق ان كانت في واحدة نايمة جنبي ثقة تامة. فضلت مكاني عمال افكر وافكر لحد ما بدأت اسمع صوت انفاس مراتي. كانت نامت تقريبا شوية ولقيتها قامت من تاني. لحظة ان انا صاحي، قالت لي انا هروح اخد دش عشان الجو حر قوي، وقامت تاخد دش. حاولت اتجاهل الموقف اللي حصل لي من شوية وانام، وقبل ما اروح في النوم حسيت بمراتي بترجع تاني للسرير. فتحت عيني ورجعت غمضتها تاني عشان انام، بس مفيش لحظات وسمعت صوت الدش. ايه الجنان ده؟ امال مين اللي جنبي دي؟ المكان كان ضلمة وانا سامع صوت انفاسها وحاسس بحرارة جسمها، ولقيتها بتقرب مني قوي. مفيش لحظات وسمعت صراخ مراتي جاي من الحمام. قمت اتنفضت من السرير وجريت على الحمام. كان صوت الصريخ مستمر. كسرت الباب ودخلت ولقيت مراتي منكمشة في ركن الحمام وبتبكي وبتصرخ. جريت عليها غطيتها وخدتها لبره. كانت بترتعش ومش قادرة تنطق. استنيت كتير لحد ما هديت وسألتها عن سبب صراخ. قالت لي ان الدش كان بينزل دم عليها. حاولت اطمنها على قد ما اقدر. لبست هدومها ورحنا ننام في الليلة اللي مش عايزة تعدي دي. خدتها في حضني عشان ما تخافش وحاولنا ننام. بس بعد شوية سمعت صوت تليفوني بيرن. الساعة كانت 1 بعد منتصف الليل. لقيت رقم غريب بيكلمني. الو. طبعا سهران زي العادة. الصوت ما كانش غريب عليا خالص، وان كان جوايا حاجة بتقولي مستحيل تكون هي. لقيت المتصل بيقول: واللي كانت واحدة ست. معلش مش معايا رصيد، كلمتك من تليفون ماما. انت مين اصلا؟ قلتها وانا برتعش وجسمي بيتنفض. سمعت صوت ضحكة عالية وبتقول: نسيت مراتك يا مجنون. على العموم ما تزعلش مني ان هبات عند ماما النهاردة، بس بكرة لازم تيجي تاخدني. الكلام نزل عليا زي الصاعقة. افتكرت فعلا ان مراتي النهاردة طول اليوم عند والدها. امال مين اللي في حضني دي اصلا؟ الموبايل وقع مني وبقت جسمي يبرد قوي، مع اننا في اغسطس. اطرافي بتتهاش وحاسس ان اعصابي كلها بتنهار وكأني هقع في غيبوبة عميقة. بعدت براحة خالص عن الجسم اللي انا حضنه، ومديت ايده وفتحت نور الاباجورة ورجعت ابص بهدوء شديد ناحية الجسم ده. صرخت واتنفضت من مكاني ووقعت على الارض. كنت شايف وش اسود متفحم بيطلع منه دخان كتير، وكان بيبصلي وبيبتسم. صرخت مرة تانية وطلعت اجري برا الأوضة. قفلت بابها برعب ودخلت الأوضة التانية وقفلت علي الباب بالمفتاح. قعدت على الأرض وانا برتعش قلبي مقبوض شوية، وسمعت صوت الدش بيتفتح من تاني، وبعدها بدأ صوت الصراخ. الصوت كان عالي مخيف، كان بيدمر جوايا كل المشاعر. ووقفت الصوت عشان اسمع صوت خطوات في الشقة، ومع صوت الخطوات قطعت كل انوار الشقة وبقيت في ضلمة شديدة، وصوت الخطوات عمال يروح ويجي. حاسس ان خلاص في لحظات الاخيرة وهموت من الرعب. وبدأ الرعب الاكبر. سمعت صوت خبط على الباب. كتمت انفاسي وانا خلاص قلبي هيقف، وشوية وقلبي هيقف للأبد. الخبط قعد يزيد يزيد، وسمعت: افتح يا جبان. كان صوت مراتي، وانه كان مختلف شوية، كأن راجل اللي بيتكلم مش واحدة ست. فضلت مكاني مش قادر حتى اهمس بكلمة. شوية وشفت قبر جوه الأوضة، حفرة كبيرة،
طالع منها جثة. حسيت ان روحي بتطلع من جسمي وان خلاص فعلا بموت. كانت جثة متفحمة زي اللي شفتها نايمة جنبي، كانت بتزحف عشان تطلع من الحفرة. كل ده انا شايفه في قلب الضلمة ومعرفش ازاي. وبدأت الجثة تنهج بهستيريا، عينها كانت بتتحرك بعشوائية وجسمها عمال يتنفض. في اللحظة دي سمعت صوت صراخ في الحمام، وكانت النهاية. وقعت من طولي فاقد الوعي. صحيت على نور الشمس كان مغطي الأوضة كلها. قمت دورت في الشقة زي المجنون، ملقتش أي حاجة. لبست بسرعة وقلت لازم أخرج من الشقة كلها، ولقيت نفسي مقررة أروح أجيب مراتي من بيت أبوها. نزلت على السلم، وأول ما وصلت قدام باب العمارة لقيت راجل جارنا أنا عارفه، اسمه كمال. ازيك يا أستاذ عبدالله؟ أهلا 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 بيك يا أستاذ كمال. أنا سمعت صوت خبط في شقتك بالليل، يا رب تكون الأمور تمام. لا الحمد لله كله بخير. على فين العزم؟ رايح أجيب مراتي من بيت أبوها. سبته ومشيت وأنا لقيت نفسي نسيت موبايلي. جيت أرجع تاني لقيته واقف قدام باب العمارة مع البواب وبيقول لا حول ولا قوة إلا بالله. البواب قام قايل مالك يا أستاذ كمال؟ صعبان عليا يا أستاذ عبدالله قوي. هو لسه تعبان؟ للأسف من ساعة ما مراته ماتت ليلة فرحهم بسبب كهربة السخان، وهو حالته بقت في النازل خالص، ولسه فاكرها عايشة لحد النهاردة. وللأسف بيقولوا انه بقى مريض نفسي. لقيت دموعي بتنزل في صمت. مشيت من المكان كله ودموعي لسه بتنزل، وتراكمت المشاهد قدام عيني. شفتني وانا حاضنها، شفتها وهي بتدخل الحمام يوم جوازنا، وفجأة سمعت صوت صريخ. دخلت لقيتها متفحمة وكهربة السخان خلت جسمها مشوي تقريبا، بس هي رفضت تسيبني. بقت بتيجي كل ليلة تنام في حضني عشان هي بتحبني. هي اي نعم بتخوفني كتير، بس انا لسه عاوزها معايا. في اللحظة دي لقيت تاكسي واقف قدامي وقال تاكسي يا باشا. ركبت التاكسي ودموعي على خدي عشان الراجل يقول على فين يا أستاذ؟ على المقابر، عايزة أزور حد عزيز عليا. وكانت دي نهاية حكايتنا. ما تنسوش اللايك والشير للفيديو للقناة كلها، ولو مش مشتركين ما تنسوش تشتركوا وتفعلوا زر الجرس. وبشكر كل الناس اللي بتدعم القناة دايما ومش بتبخل للدعم. كان معكم زيزي، استنوني في فيديو جديد وحكاية جديدة، وإلى اللقاء.